يعطيكم العافية، معكم الشيف ابو علي. اليوم بدنا نحضر طنجرة رز شرقي مع الدجاج. حطينا كيلو سمنة، حطينا 400 جرام زبدة، حطينا لتر زيت. بدنا نحط اول شيء بدنا نحط البصل الناعم المطحون، ونبلش نقلي البصلة بهاي الطريقة. هاي طنجرة بتسيع 15 كيلو، بس اليوم أنا بدي أطبخ فيها 10 كيلو. 3. حطينا كليان لحمة، حطينا 10 لتر مي. بدنا نبلش نحط البهارات. أول شيء بنبلش فيه بدهم ملعقتين هيل ناعم، بدنا 10 ملاقع بهار حلو، 4 5 6 7 8 9 وهي 10. بدنا قرفة ناعمة ملعقة، بدنا فلفل أسود ملعقة، بدنا قرنفل ناعم ملعقتين، بيعطيه طعم كتير طيب. بدنا 7 بهارات رش ربع ملعقة تقريبا. بدنا كاري حلو ملعقتين كبار، هاي وحدة هاي. هلا بدنا نحط الملح. بتاخد معنا هاي علبة ماجي دجاج، حطينا مرقة الدجاج نحن فيها، تقريبا بتاخد 3 كمشات ملح. وبعدين بندوق زوم نحن مرقة الرز وبنعرف إذا بدها ملح ولا لا. 3. وهلا حطينا الرز، بنتركه على نار قوية، بس يبلش تنشف المي بنخفف عليه وبنتركه تقريبا شي نص ساعة. لما خلصنا ال 10 كيلو مخلفت، وهلا بدنا نحط الدجاج عليه ونحط القلوب. وهذا شكل المنسف لما خلصنا. جدو.